الصحراء مغربيه. فهذا المغربي هذا اللي مازال ما فاهم والو مسكين، خصنا نفيقوه واضح باش يفهم، يعرف انه التعليم والصحة هي اولوية على ديك الهضرة الخاويه ديال الصحراء الغربية. فمن دون مقدمات كانوا جابوا لنا داك زوما، قال لك زوما يدعم المقترح المغربي، وخرجت فرونس 24 توها لغيرو، وخرجت المشهد ديال الامارات، قناة ديال المشهد. من بعد ديك سكاي نيوز كتكون المشهد من حيث الشعبية واضح. وقيل هادو هما اللي طبلوا وصفقوا لهذا الحدث وداروا له شوية ديال البروباغندا واضح. البروباغندا داروا لنا الاماراتيين والفرنسيين. هل سيغير زوما موقف جنوب افريقيا؟ شتي فاقد الشيء لا يعطيه كيف ما كنقولوا. داك زوما هذاك جاي يدي الشوانط ديال الفلوس ديال المغاربة ويمشي في حالته، لا هو غيرجع يسيطر على الرئاسة الجمهورية، وحتى ان سيطر على رئاسة الجمهورية ما عنده ما يغير واضح، ما عنده ما يغير، لان غتنوض له معارضة شديدة في البرلمان. حيت جنوب افريقيا دولة المؤسسات ماشي بحال المغرب.